السلام عليكم، السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير على خير. في الفيديو اليوم راني حابة نقول لكم اعتزالي لعبه فري فاير خوتي، لانه حسابي تبند، قدر الله ما شاء فعل خوتي. واني حابة نقول لكم اني ربما اني راح ننزل لكم لعبات جديدة ومسليه في قناة ريت FF. صراحة إذا كنتوا تحوسوا أن نفتح حساب جديد ونعوده من ال zéro أو كذا وكذا، صراحة دعمكم هو اللي حيقول لي وكتابتكم في ال commentaire. خاوتي حسابي تبند مع الأسف، خوتي حسابي اللي دمرنا فيه الدنيا، اللي دمرنا فيه 1400 متابع، تبند في رمشة عين يا خاوتي. إذا كنتوا تحوسون نلعبوا فري فاير، معنا في like، تهلاو في رواحكم.